السلام عليكم. عليكم اتفضل السلام. يا فندم الاوردر اهو 120 جنيه. 120 جنيه؟ عيني. ولا لو ما مشيتش من هنا هصوت وهلم عليك الشارع كله واقول جاي تهجم عليا. استني بس. يلا ما تتكلمش. يلا. طب استني يلا. طب كده حرام عليكي. طيب يلا من هنا. يلا لا صوت واقول حرامي. الاوردر ايه؟ غلبان. حظه جابوا لحده هنا. يا رب المحك تاني. بس يا استاذ انت بتجري ليه كده؟ والله يا استاذ انا كنت مودي اوردر سارق حاجه ولا ايه؟ يا عم سارق ايه بس؟ ده خربت بيتي. كنت مودي اوردر ب 120 جنيه للبيت ده، هزقتني ومشيتني وما ادتنيش الحساب. هزيتك ازاي؟ والله العظيم. الدور الارضي ده؟ اه بتاع استاذ هدى؟ ما نعرفش استاذه مين بالظبط والله. ده هو الاوردر جاي على رقم البيت وانا وديته. ما اديتكش الحساب ليه؟ مش عارف. مش عارف ازاي يعني؟ عملت ايه؟ دي يا استاذ ده شجت عليا العبايه وقالت لي مشي من هنا وبتاع